بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کھانا کھلانے والے کے لیے مہمان کی دعا اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. شرک سے خوف کی دعا اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. پہلا پھل کھانے کی دعا اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا. چھینک کی دعا الحمد لله. تعجب کے وقت اور خوش کن کام کے وقت کی دعا سبحان الله الله أكبر. شادی کرنے والے کے لیے دعا بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.